اليوم une recette نتاع دولمه. دولمه، شكون اللي ما يحبش دولمه ولا شكون اللي ما يعرفش الدولمه؟ وشنو حنديرو الدولمه ديالنا في ال four. انا d'habitude كي ندير الدولمه تاعي طيب في الطنجره، واش ندير؟ ندير juste la courgette مع البطاطا، ou bien دولمه خرشف مع البطاطا، كرومبيط نديروها دولمه وحدها. mais كي نديرها في le four، نحب كي ندير la courgette والبطاطا نخلط معاها la tomate، parce que كامل نعرفوا la tomate كي نديروها في ال four تجي très très bonne. الحاجة الاولى اللي حنديرها، وجدت لهنايا، شوفوا في الطنجره ديالي وجدت، درت شوية زيت، درت البصل، ودرت ملح، فلفل كحل وقرفه. هذا ما كان توابل، ما حندير ni سكنجبير ni rien du tout، parce que la farce دوك ندير الملح ما درتش، استغفر الله. حندير جامبو، اللي ما يحبش يخدم بجامبو ما عليتو، غير يدير واسمو الملح. نحط البصل تاعي فوق النار يتقلى، نحطو فوق النار يتقلى. après نمرق باش تكون عندي مريقه بيضاء اللي حطينا فيها الدولمه في le four. نجي لهنايا، واش عندي تانيك؟ عندي الخضرة تاعي، راكم تشوفوا la courgette، البطاطا et la tomate، اي مغسوله ومنقيه. عندي لهنايا la farce ديالي. la farce ديالي واش راني دايرة؟ نحبط لكم شوية support باش تبان لكم. voilà، هكا c'est mieux je pense. la farce تاعي واش راني دايرة؟ راني دايرة اللحم كما راكم تشوفوا، بصل، معدنوس، deux cuillères تاع la chapelure، والملح، فلفل كحل وقرفه. la chapelure علاش نديروها؟ كيما toujours نقول لكم، la chapelure باش اللحم ما يجيناش يابس. نجو لهنايا نخلطوهم هكذا، نخلط غير تخليطه خفيفة، ومن بعد نبدا نزيد في البيض. نزيد الحبة الاولى. انا je pense هنايا البيض تاعي صغير، je pense on va prendre زوج حبيبات، mais معليش نخلطوه ونزيدو. ناشفة، نزيد الحبيبة الزوجة parce que البيض تاعي صغير. نخلط مليح اللحم الكفر تاعي مع les autres ingrédients. même ولا كي درتو بانت لكم شوية جارية ما يهمكمش، parce que علاش؟ حطيت في الكوشة ياك، donc ما حاش تخرج لنا في المرقه ولا هكذا، ما نعجنوهاش بزاف الكفتة، ما يهمش قلت لكم، parce que علاش؟ حطيت في ال four. نعاود واش درنا فيها، عندنا لحم مكفت، بصل مقطع رقيق، معدنوس، chapelure، ملح، فلفل كحل، قرفه، les mêmes épices اللي استعملت من هيك استعملتهم هنا، la sauce استعملتهم هنا. دوك هكذا نخلوها le temps تريح شوية، نبداو نحفروا في الخضرة تاعنا ونقطعوها. دوك نوريكم كيفاش. نزيدو هنايا نحفرو هايلك، نحكمو زاوية بالطول في الوسط ونجو نفيد. هذا اللي حنحوه من الداخل ما حاش نرموه، نحطوه في un sachet، نلموه في un sachet، نحطوه في congélateur. من بعد كي ندير la soupe ولا نديرو فيها، ما نرمو والو، on jette rien. نكملو هكذا la courgette تاعنا حتى نكملو كاع الحبيبات. كل واحد نحكمو البطاطا تاعنا، نقسموها، نقطعوها بالطول ونبداو كيف كيف on la vide هكذا حتى نكملو. نحولها، ماشي تفيديوها حتى تولي القشرة رقيقه، non شوية شوية هكذا. هاي ليك حفرت la pomme de terre تاعي كامل كيما راكم تشوفوا. La courgette ديالي aussi حفرتها. حبيت نوريكم دوكا la tomate. La tomate نحو le chapeau، نجيب دقيقة حاجة نحط فيها. نحو البطاطا تاعنا de côté ونبداو نحفرو هكذا la tomate تانيك. هادية ما نحطوهاش مع la pomme de terre، هادي نحطوها نديروها لوسمو، نديروها la sauce tomate. نحو لها القلب ديالها هكذا. Voilà، هكا الطوماطيش تاعنا تكون واجدة. نزيدو حبه واحدة اخرى، هاي ليك. هكا ما تحفروا لهاش بزاف parce que طوماطيش ومن بعد تدبال، نحفرو غير شوية ونحو لها الماء هكذا حتى نكملو طوماطيش تاعنا. نجو دوكا دقيقة جملة مهمه، نجو دوكا نبداو نحشيو في les légumes تاعنا. هاي ليك la farce ديالنا، نعمرو هكذا sans exagérer، ما ديرو بزاف ما ديرو شوية. هكا la courgette تاعنا نزيدو هنايا، ما نديرو بزاف كما قلت لكم، ما نديرو شوية parce que علاش كي تقطعوا هكذا بالطول وتحشيو، هاي كاينه البلاصة هنايا ما كاش. شوف نجو la pomme de terre كيف كيف حتى نكملوا الكمية كاملة هكا. Voilà، طوماطيش تقدروا طوماطيش تملحوها من الداخل، لا اللي يحب الملح يملحها قبل ما يدير la viande. هايليك تقدروا تعاودوا ترجعوا لها les chapeaux ديالها هكذايا من الفوق بعد ما تحشيوها ترجعوا le chapeau. انا je préfère pas، je préfère نخليها هكذا parce que مع التالي رايحين نديروا لها du fromage râpé et tout، donc je préfère نخليها هكا. دوك انا نكمل نحشي الخضرة تاعي وطيب المريقه تاعي ونجي نوري لكم كيفاش نحطوها في le four. هام les légumes تاعي فرسيتهم كامل، ستفتهم في ال plat تاعي. وننصحكم كي تستعملوا هاد les plateaux كي تكونوا تستعملوا une sauce حطوهم dans un autre plateau باش تدخلوهم لل four، on sait jamais يكون le plateau يسيل مع les côtés. La sauce تاعي انا طابت، دوك نخليها تهفت غير شوية باش تساعدني كي نرفد le plat نفرغها لداخلو وندخلها للكوشه طيب. هاي ديك la sauce ديالي نبدا نسيربي فيها هكذا. J'essaie d'arroser اللحم تاعي parce que علاه رانا دايرين la chapelure وعلى بالنا كامل بلي la chapelure تشرب، donc quand j'arrose هكايا ب la sauce حتخلي لي البنه نتاع المريقه اللي راني دايرتها داخل la pomme de terre هادي وداخل la courgette كلش quoi. والباقي نديرو bien sûr في les côtés تاعها وكلش باش طيب. J'arrose même les tomates هكذا باش نضمن باللي البنه كامل راح تكون. نكمل نفرغ كامل la sauce، ولا جاتني بزاف je laisse un peu، كي تشرب نزيد نفرغ لها. واش ندير دوكا؟ نغطي le plat تاعي. Pour ça اللي عندهم des plats يدخلوا le four بغطاواتهم احسن يكون ال plat تاعك فيه الغطا. ونديرو في بالنا دوك la tomate حتطلق معها. Voilà هكذا دوكا je vais couvrir mon plat بال papier cuisson، ونزيد له papier aluminium وندخلها طيب واحد الساعة. ومن بعد نخرجها باش نديرو اللمسات الاخيره. شوفوا هاملك les légumes تاعي، بقات لي même un peu de sauce باش ما تجيناش الحاجة ناشفه. هاملك les légumes تاعي، عندي هنايا une boîte de crème fraîche، نبدا ندير غير شويه. هادي c'est facultatif، تقدروا ديروا تقدروا ما ديروش، غير شويه، ça va donner beaucoup de goût. على بالنا بلي la crème fraîche بنينه، elle va donner beaucoup de goût للدولمه تاعنا. نديرو هكذا شوية شويه، نزيدو du fromage râpé وندخلوها تتحمر من الفوق plutôt في ال four. دوكايا نتوما اللي ما يحبش la crème fraîche، اللي ما يحبش، انا عندي par exemple يما ما تاكلش tout ce qui est fromage et crème fraîche، كان جيت باش نطيب لها ليها هنا نحبس، ندير المعدنوس تاعي، رشه المعدنوس و c'est bon. mais comme لا غالب ميمتي بعيدة تعاود راهي معايا، donc لهنا كي نكمل الدار je préfère ندير نزيد هاد اللمسه، معليش كي راهي طيح لنا في la sauce، voilà، نزيد لها في البنه. نزيدو après هكذا، نزيدو نرابيو ال fromage ونعاودو ندخلوها في le four. الرف الاخير نديروها الرف الفوقاني plutôt كامل. علاه؟ parce que كلش راهو طاف، كلش راهو طايب. دوكا واش نحوسوها تعطينا une belle couleur dorée، هذا ما كان. لهنايا je râpe ال fromage تاعي هكذا، قلت لكم même يطيح في la sauce معليش، ونعاود ندخلها لل four ونتلاقاو من بعد ما تتحمر الدولمه تاعنا نشوفوا le résultat final. ديك الدولمه تاعي بعد ما وجدت كما راكم تشوفوا راهي تشهي، voilà. وباش نقول لكم حاجه، في le four تجي خفيفة بزاف par rapport للطنجره، طياب تاع الطنجره. شوفوا le fromage داب، هذيك la crème fraîche ما رايحاش même pas تبان كيما راكم تشوفوا، parce que علاه؟ كيما قلت لكم عندنا la chapelure في اللحم، automatiquement tout liquide تشربوا لتحت la chapelure، ça va donner encore plus de goût. هكا نقول لكم تهلاو في روحتيكم، صحة عشاتكم. لا عجبتكم la vidéo ما تنساوش ديروا j'aime، تشاركوا مع اصدقائكم، تابونيو la chaîne. تحتاجوا حاجة toujours تصيبوني في les groupes لمة العائله، تبسم يروح السم، ou bien cuisine ليلى زيان. هكا نقول لكم تهلاو في روحتيكم، صحة عشاتكم، والله يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله يا رب.